السلام عليكم خوتنا احبابنا، معكم محل وراني نهار كبير بربي. Je voudrais faire un grand dédicace, c'est pas comme les autres dédicaces، من بلاصة شابه معمره ومتمره ودايره كل خير، le plus beau pays que j'ai visité au monde. انا خرجت وسافرت وعمرت وتمرت وفواياجيت وشفت الدنيا، بصح le plus beau pays والبلاد اللي عجبتني وقلبي ريح لها وراني نشوف full HD وراني نشوف ال 4K، خوتي، تركيا، اسطنبول، c'est un pays à visiter. Je vous donne un conseil، زوروا هذه البلاد، والله ما غادي تندموا. ريحت، زدت 10 كيلو وزيانيت وشبابي كاع ولالي صغري. واليوم راني ناوي ندير grande dédicace مع خوكم موح الوراني من تركيا، exceptionnellement خونا وحبيبنا وكبير المجمع ملك الملوك رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. مع خوك موح الوراني، نتمنى لك التوفيق، ومسيو اردوغان يسلم عليك وقال لك خاوه خاوه وتحية الجزائر وتحية الترك. ربي يخليك لينا، الله يعمرك ويطمرك ويعلي كلامك ويعلي شانك ويرفع ميزانك، الله يطولك في عمرك، وانت ثاني les hommes و gentleman. وراه وصل لك السلام مسيو اردوغان معايا انايا، البرياري عندي ان شاء الله. هذا سلام الحار من عند مسيو اردوغان، وانت خونا وحبيبنا. وما ننسوش مسيو شنقريحه، مع عند خوك موح الوراني، un grand dédicace exceptionnellement pour les beaux yeux تاعك. الله يعمرك والله يطمرك والله يطول في عمرك والله يجعلك نخله واللي يشوفك يخلى. وتحية الجيش وتحية الجزائر. وهذه هذا un grand dédicace مع الموح الوراني، البلد الجميل، البلد الكبير، بلد 1.5 مليون شهيد، الجزائر حرة، الجزائر المستقرة، الجزائر بلاد الكرم، بلاد المحوة، بلاد الكرم، بلاد المحبة، بلاد المودة، بلاد الخير، بلادي ونبغيها ونموت عليها. وهذا grand dédicace مع الموح الوهراني. وما ننسوش الجيش الوطني الشعبي، كتريه كتريه، الجنود اللي في الحدود، الله يزيل لكم العقايب والله يعمركم والله يطمركم والله يطول في اعماركم والله ينقص كاع مال اليهود ويزيد في اعماركم، وربي معاكم والله يحفظكم، وربي ان شاء الله يثبتكم في المهام تاعكم. وما ننسوش خوتنا la gendarmerie، مع الموح الوراني dédicace la gendarmerie، الدرك الوطني الخضراء، الله يخضر عليكم ان شاء الله، الله يعمركم ويطمركم، يحلي كلامكم ويعلي شانكم، وربي يطول في اعماركم. وما ننسوش المديرية العامة للشرطة والامن الوطني، خوتي وحبابي اللي نبغيهم ونموت عليهم، الله يعمركم الله يطمركم الله يحلي كلامكم ويعلي شانكم ويرفع ميزانكم ويعطيكم الخير والصحة والهنا والعافيه، تقعدونا غير بركة وتاج راسنا. والجمارك تاعنا، الديوانه، لا ما كاش ديوانه ما كاش طيارة. الديوانه خوتنا وحبابنا، الجزائر بلا ديوانه ما كاش بلاد. تحية الديوانه والحماية المدنيه، الله يطفي نار الجزائر، الله يطفي نارنا ويطفي نار العديان. ما ننسوش خوتنا كاع المدراء تاع الجزائر، الولات كاع تاع الجزائر، les 50 ولايه، les chefs région، قادة النواحي، les maires، tout ce qui est algérien، ربي.